عم سعيد قنديل. سمعنا بقى محور على المنصة يا عم سعيد قنديل. سمعنا بقى مواويل. ايوه او غني وقول مواويل. الصاوي لك بيمين. انا سمعت مره واحده لكن انا مندهش لهذه الموهبه العظيمه. يقول الشاعر مصطفى مجلد: يا حلو يا اللي عيون الكل بتتبعك، هو الدلال صنعتك ولا الجفا طبعك؟ وانا اللي قلبي عشق يا حلو علنية، ومكنت ناوي لقلبي يا حلو علنية، وحيات عليا منين ما تروح انا بدفعك. ويقال في الادب الشعبي: يا سايق الضعن بالمحبوب على مهلك الجمل، يا سايق الضعن بالمحبوب على مهلك، قتلتني غدر حين تمشي على مهلك، هو الدلال صنعتك ولا علام أهلك، يا قاتل ارتاح وقتلني على مهلك. كلام سمعناه من اللي قبلنا قالوه: بحر الغرم سم وهو مبني على مهلك. مع الفنان القدير الرائع رضا أحمد. كل اللي قلت ده عشان رضا، يعني سؤال، يعني سؤال بعدين. وانا هسمعك كما يجب وانا هقول بعدين. كل اللي قلت ده عشان رضا. تعالى رضا هنا رضا. محبة. تعالى كده طيب. انا محبة. انا ثمانية يا جماعة. اتفضل لسه جاي عشان في عشان كده يا فنان. انا ما تعال كده لا تعالى جنب عشان نقول الرضا. مساء الخير عليكم جميعا. مساء الخير. مساء الخير يا خال. هو الجناح الايمن والايسر بصراحه هو جاي من هناك. الجناح الايمن خلاص يا جماعه. الله يرضى عليكم. الله يرضى عليكم. لو سمحتوا لو سمحتوا انا ما عنديش مساحه للكلام ده خلاص. فينك يا حبيبي يا دنيتنا وقاسي الايام فين ودتنا؟ وفينك يا حبيبي يا دنيتنا وقاسي الايام فين ودتنا؟ والطير والطير الرايح لبلادك، والطير الرايح لبلادك، حامل رسايل دمعاتنا، حامل رسائل دمعاتنا. وفينك يا حبيبي يا دنيتنا؟ فينك يا حبيبي يا مسافر مع قمر الليل بيك بنساهر؟ فينك يا حبيبي يا مسافر
مع دمر الليل بيه بنساه حبك في قلوبنا ملوش آخر مع أحلى غرامنا وعشرتنا مع أحلى غرامنا وعشرتنا فينك يا حبيبي يا دنيتنا بعدك يا حبيبي جننا مش قادرين نصبر نستنى بعدك يا حبيبي جننا مش قادرين نصبر نستنى لو كنا طيور كنا رحلنا ونعيش وياك باقي عمرنا ونعيش وياك باقي عمرنا وفينك يا حبيبي يا دنيتنا ويا طير يا مروح في المغرب روح قول حبيبي تعالى جرب ويا طير يا مروح في المغرب روح قول حبيبي تعالى جرب سنين وقلوبنا بتتعذب احكيله اوصفله حالتنا احكيله اوصفله حالتنا احكيله اوصفله حالتنا وفينك يا حبيبي يا دنيتنا ذكر معلش معلش اصغر تحيه للاستاذ عبد العزيز زين العابدين طبعا عايز كلمات استاذ عبد العزيز زين العابدين حلو